السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من ملعب تيتو. الأهلي يقسو على أوكلاند سيتي بثلاثية نظيفة مع الرابع، سجلها حسين الشحات ومحمد شريف وبيرسيتي. ويتأهل الأهلي إلى ربع نهائي كأس العالم للأندية لمواجهة سيتال الأمريكي في مواجهة ستكون صعبة ومصيرية. الخطيب بعد هذه المباراة والأداء الرائع من لاعبي النادي الأهلي يهنئ اللاعبين بالفوز ويبلغهم بأن القادم صعب ويحتاج مزيد من التركيز. الأهلي عمل أداء رائع في مباراة اليوم، وإن شاء الله يستمر على ذلك في باقي البطولة بإذن الله ويوصل إلى أبعد نقطة في هذه البطولة إن شاء الله. بعد هدف حسين الشحات اليوم في أوكلاند سيتي، حسين الشحات يعادل رقم رونالدو وميسي وجاريث بيل، ويصبح رابع لاعب يسجل في 3 نسخ من كأس العالم للأندية. هم 4 لاعبين فقط، هم رونالدو وميسي وجاريث بيل وحسين الشحات. بعد فوز الأهلي في مباراة أمس، الأهلي على بعد فوز وحيد فقط لتخطي رقم برشلونة ليصبح تاني الفرق بعد ريال مدريد فائز في أكثر مباريات في كأس العالم. ريال مدريد هو الأول، والأهلي وبرشلونة هم المركز الثاني. والأهلي لو كسب إن شاء الله المباراة القادمة أمام سيتال الأمريكي سيكون هو المركز الثاني وينفرد بالمركز الثاني. حسين الشحات على بعد هدف وحيد فقط من معادلة أرقام أبو تريكة في البطولة. كولر يرفع رصيده مع الأهلي إلى 17 فوز من خلال 21 لقاء و4 تعادلات دون أي هزيمة للمارد الأحمر منذ تولي مارسيل كولر التدريب النادي الأهلي. مدرب أوكلاند سيتي: لقد واجهنا فريق رائع جدا ومنظم للغاية، وحاولنا إغلاق المساحات في الشوط الأول ولكن لم نستطيع إغلاقها إلى النهاية، و سجل النادي الأهلي الهدف الأول في نهاية الشوط الأول. الخطيب يشكر الجماهير المغربية وفوزي رئيس الاتحاد المغربي لكرة القدم على المساندة الرائعة للنادي الأهلي في مباراة أمس. كولر في تصريحات عبر الصفحة الرسمية للنادي الأهلي: لم نبدأ المباراة بشكل جيد في الشوط الأول، ولم يسير الأمور كما خططنا لها، وكان هناك بعض المشاكل حتى سجلنا الهدف الأول الذي منحنا الثقة. كولر عبر صفحة النادي الأهلي: لقد عاقبنا أوكلاند سيتي على فتح خطوطه ليدرك ويسجل هدف التعادل. لقد عاقبناه وسجلنا أهدافا أخرى. لاعب أوكلاند سيتي الظهير الأيمن: هدف الأهلي الثاني صعب علينا المهمة للغاية. محمد الشناوي حارس مرمى الفريق المصري: احترمنا أوكلاند سيتي بشكل جيد ولذلك فزنا عليه. كل لعيبة النادي الأهلي في مباراة أمس أدت أداء ولا أروع. إن شاء الله يستمروا على هذا الأداء في باقي المباريات البطولة بإذن الله، ويوصلوا إلى أبعد نقطة في البطولة ويشرفوا جماهيرهم وكيان النادي الأهلي بإذن الله، وكمان يشرفوا مصر وأفريقيا كالعادة بإذن الله. مباراة الأهلي وسيتال الأمريكي في ربع نهائي كأس العالم للأندية ستكون السبت القادم بإذن الله في تمام الساعة 7 مساء. بإذن الله الأهلي قادر على تخطي هذه العقبة الصعبة أمام سيتال الأمريكي والتأهل إلى نصف نهائي كأس العالم لمواجهة الأبيض الملكي ريال مدريد. حلقتنا انزل اعمل لايك وسبسكرايب للقناة للاستمرار في مقال قادم إن شاء الله يوصلك كل جديد أول بأول بإذن الله. انتظرونا في الحلقة القادمة في أخبار مهمة جدا ما تفوتهاش. اعمل لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل